وكلنا هنرفع ايدينا وندعوك ان تغسل قلوبنا من كل سواد، وتغسل قلوبنا من كل جرأة على حرماتك واللي منها خواطر الناس. اللهم لا تجعلنا لا نتجرأ على خواطر الناس، ولا نتجرأ أيضا على نظرك التي تنظر به إلينا فنتكاسل ونعجز ونترك ما أمرتنا به أن نقيمه. اللهم اجعلنا معمرين، واجعلنا من أهل الرحمة، واجعلنا ننشر الجمال في كل شيء. اجعلنا يا ربنا من أهل البكور ومن أهل المبادرة، واجعلنا يا ربنا على يقين من مددك في كل نفس من أنفاسنا، فلا يسري إلينا عجز ولا كسل، بل يسري إلينا يقين وأمل. يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين، جد علينا بجودك ورحمتك يا رب العالمين.